قلت ألم نأكل من خيرها ونشرب ماءها ألم نستمتع يوما بسفوحها وجبالها ألم ننعم يوما في بحرها ونستلقي على رمالها ألم نرى جمال نخلها ألم نلعب صغارا في أنهجها ألم نجلس يوما على مقاعد مدارسها ألم نفتخر يوما بامرأتها وثورتها ألم نراهن يوما على شبيبتها يا تونس الخضراء جئتك عاشقا وطن واحد بعلم واحد لتاريخ واحد بمصير واحد